سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. بون الفيديو تاع اليوم حيكون الكتروستاتيك لا فورس اي لو شون لو بوتنسيال الكتريك. قبل ما نبدا الفيديو راح نوريكم واحد لاشين تاع يوتيوب، ديروا له جيم وابوني. هذه هي لاشين، ديروا له جيم وابوني. اللي عندكم خوكم الصغير يقرا السنه الثالثه تصيبوا له هنا حروف تاع مع تاع فرنسي. وفانيك قبل ما ننسى، اللي عنده كاش سؤال ولا يبعث لي في الكونت انستغرام. بون هذا هو الاخر اللي تبحثوا لي فيه، تلقاوني لهنا راني كاتبه، راني حاطه هنايا لي سوجي اللي تحقوهم تاع شيمي تاع ترموديناميك فيزيك يتو كامل تلقاوهم لهنا. ونبداو الفيديو. تاعنا. عندنا الاولى عندنا لا فورس الكتريك لو دو كولوم. هنايا لا فورس الكتريك معناتها القوه اف اللي تكون مطبقه من طرف الالكترون. La force électrique créée par deux charges électriques potentielles séparant par une distance r. معناتها هذه la force تكون ما بين زوج شحن وتكون séparant par la distance r. عندنا هذا هو القانون تاعها F يساوي K Q1 Q2 sur R مربع في شعاع الوحدة U. هنا وقتاش نديرو شعاع الوحدة؟ كي تكون عندنا هنا هذا F شعاع صافي نديرو هذا شعاع الوحدة، وعنا الكا ثابت دايما هو الاخر تاعو هو 1/4 بي على 0 اللي هي 8.988 في 10 قوة 9 نيوتن في المتر مربع على سي بي مربع. هنايا قد نصيبوها 9 في 10 قوة 9 نيوتن هذا في الوحدة تاعها. لا فورس اف اللي هي دايما وحدتها هي نيوتن. عنا دوزيام شوز، عنا دو كا سون بوسيبل. عنا زوج كا هنا في دي لا فورس. عندنا يا اما تكون الشحنه الاولى والشحنه الثانيه عندها نفس الاتجاه، هنا نقولوا عليها فورس ريبولسيف، معناتها تكون هكا نفس الشحنه في زوج، زعما في زوج موجبين ولا في زوج سالبين. ودوزيامون عندنا كي تكون عندنا زوج ديك الشحنه كي تكون مختلفه في الاشاره صافي، تكون مختلفه في في الاتجاه، نقولوا عليها لا فورس اتراكتيف. معناتها شوفوا لهنا كي تكون موجبه نديروها دائما خارجه من داك لو بوين، مي كي تكون سالبه نديروها الكونترير تاع الاتجاه. شوفوا لهنا لا فورس الاولى لا فورس الدوزيام ماهيش كيف كيف. عندنا دوزيام شوز، عندنا يكون عندنا لو شون لو بوتنسيال كريي بار دي شارج الكتريك. هنايا واش كون عندنا هنا بالنسبه نبداو الاولى بلو شون الكتريك. القانون تاعو هذا هو لو شون الكتريك نرمزولو بالاو. او واش هو؟ يساوي ك في كيو اللي هي مجموع الشحن على ار مربع في شعاع الوحده او. هذا الاو وقتاش قلنا نديرو كي تكون عندنا هنايا اتجاه، والوحده تاعو اللي هو الفولت سور متر ولا نيوتن على كولومب. هنايا على حسب التمرين صافي قادر لهنا يمدونا هنا وقتاش تكون عندنا نيوتن. كي ندو لا فورس نحسبوا لا فورس، حنا عندنا القانون تاع لا فورس اللي تجمع بين لا فورس والبوتنسيال اف يساوي الالكترون في الاو، نخرجوها منا هذه توجور هكا. عندنا لو بوتنسيال الكتريك créé par la charge Q au point 1 donné par. هنا يكون عندنا لو بوتنسيال الرمز تاعو هنا شوفوا هنا عندنا ار مربع لا ديستانس تكون او كاري، مي لهنا عندنا ار صافي لا ديستانس لهنا دائما في البوتنسيال ما تكونش مربع اللي هو كا كيو سور ار، هذه نورمال. هنا عندنا كا دو ان شارج بونكتويل، هنا صافي يعطونا بليزيور دو شارج بونكتويل ويقولوا لنا حاسبوا صافي شو هي نفسها هي هنا كيما لهنا لو شون الكتريك هي لا سوم تاع لو شون واللي هو مجموع تاع كا كيو سور ار مربع. هنا زعما يعطونا زعما تكون عندنا دو شارج الكتريك، واش نديرو كا كيو 1 سور ار مربع بلس كا كيو 2 سور ار مربع ونحسبوها نورمال نصيبو توتال تاعها. وفي البوتنسيال كيف نحسبو لا سوم تاعو اللي هو كا كيو سور ار ونصيبوها. بالنسبة لهنا le champ est le potentiel créé par une distribution de charge continue. هنا cas d'une هنا تكون عندنا 3 cas. هنا كي تكون عندنا الاولى première cas دي تكون une distribution linéaire
دوزيامون سورفاسيك، تروازيامون فولوميك. هنا هنا لينياك ولا لينيك، هنا تكون عندنا كيما صفيحة، يكون عندنا خط، والقانون تاعها كي تكون عندنا هذه اللوندا يساوي دي كي سور دي ال. واش معناها؟ هنا معناتها لو شون الكتريك يعطينا كا تكامل تاع لوندا دي ال سور ار مربع، و لو شون هنايا يعطينا كا تكامل تاع لوندا دي ال سور ار. شو نفسها باغي الار لهنا تختلف. هذه كيفاه جات؟ دوك نوريكم كيفاه. شوف احنا في القانون عندنا بلي الاو لو شون الكتريك او ماذا يساوي؟ يساوي ك كيو سور ار مربع في شعاع الوحدة او. وحنا واش مدونا؟ طولنا بلي ان اللوندا يساوي دي كيو سور دي ال، دي ال. هذه واش نخرجوا؟ عندنا دي كيو، نخرجوا هذه دي كيو واش تساوي؟ تساوي اللوندا دي ال. هنا هذه خرجناها، وحنا نعرفوا لهنا هي لاصون تاع هذا المجموع. نروحوا نعوضوا ديك الاو واش يساوي. هنا ديجا عندنا لهنا دي كيو، نعوضوها في بلاصه هذه الكيو، نديرو ك دي كيو سور ان مربع شعاع الوحدة اي. ما نساوش التكامل، هذه كي نكملوها نلقاو هذه، والكا راهو ثابت راهو كونستانت صافي يخرج برا. صافي واش يساوي؟ يساوي ك تكامل، هنا نعوضو دي كيو نعوضوها بذي تكامل تاع من لوندا دي ال سور ار مربع في شعاع الوحدة او. هذه هي. وبالنسبة هذا بالنسبة لو شون، هذا لو شون، هذا هو لو شون. بالنسبة لو بوتنسيال كذلك، في بلاصة هذه الار مربع واش تولي؟ الفي واش يولي لنا؟ نفس الطريقة هنا باستعمال يا اما نظرية غاوس يا اما نطبقوها ديريكت. هنا الفي واش يساوي؟ يعطينا هو كان نخرجوه برا لوندا دي ال سور ار في شعاع الوحدة او. هاي وينا نفسها هذه اللي صبناها، هاي وينا. هنا كي تكون عندنا يكون عندنا شغل كيما نقولوا ورقة ولا يعطوناها مستقيم ولا لهنا نطبقوا الاولى لينيير. دوزيام كا كي تكون عندنا سورفاسيك، سورفاسيك لهنا كي تكون عندنا اسطوانة ولا دائرة ولا نصف قطر، هنايا نطبقوا هذه سورفاسيك. هنا اللي هي هذا القانون تاعها، هذه سيغما يساوي دي كي سور دي اس. دي اس سي لا دونسيتي دو شارج سورفاسيك، هذه هي لا دونسيتي. هنا كيف هنا في بلاصة هذه اللوندا نديرو هذه. وبالنسبة للثالثة فولوميك، هنا شوفوا كاين فرق بيناتهم، هادو زوج بريسك نفسها بغير لهنا واش هنايا فولوميك. لهنا كشغل يعطونا اسطوانة لازم تكون معمرة، زعما يقولنا معمرة بالماء، معمرة كشغل تكون عندنا اون فوليوم. هنا على حسب التمرين تتبدل واش نطبقو. لهنا واش تكون عندنا رو واش هي دي كي سور دي في. دي في واش هو الفوليوم تاعها، ورو هي لا دونسيتي دو شارج فولوميك. لهنا باغ اكزومبل زعما يعطوكم زعما في الرسم يعطوكم هكا اسطوانة، هكا يعطوكم اسطوانة، يقولكم هذه اسطوانة زعما بتطبيق نظرية غوس احسب لي الاخرى تاعها. لهنا تروح تطبق ديريكت كيما رانا داير كيما راني دايرتكم لنا. بغيت تبدل فيها شويه بصح لو كان قادر يقولكم بلي اسطوانه نعمروها بالماء مملوءه بالماء ونزيدوا اسطوانه واحده اخرى. هنا تبدا حكايه واحده اخرى، هنا تبدا حكايه واحده اخرى، تبدا على حسب هنا اللي كي تكون الداخل كي تكون برا شغل. هنا عندها 3 كاب هذه من بعد نديروها صافي. هذه تتبدل على حسب التمرين. ها هنا الاخر تاعها، هذا هو كيف تعطينا مع التالي. هذه هي. دوكا نروحو دوزيامون. عندنا كي تكون عندنا لي لين دو شون كيما هذو شويه ما تستعملوهمش نتوما بزاف، على ديك ما بغيتش نديرهم. دوكا نروحو هادو. هنا كي يكون عندنا هنا لي لين هادو الخطوط تاع لو شون partant toujours une charge positive et aboutissant à une charge négative. صافي هذا لا شارج بوزيتيف يخرج منها خطوط ويدخلوا في النيجاتيف. دائما هذا لو شون يكون هكا، تخرج من الموجب تدخل في السالب، دائما هكا. شوفوا دائما هكا. عندنا لي لين دو شون نو بوا كرواسون جامي، صافي ما يتقاطعوش.
هادو دائما ما يتقاطعوش سورتو كان عندهم نفس لا شارج الكتريك. هنايا لو نومبر دو لين دو شون اي proportionnel à l'intensité de champ électrique. نكون خاضعين لو champ électrique. دوكا نروحو équipotentiel. نروحو لا une surface et équipotentiel. وقتاش نقولو لا surface راهي équipotentiel كي يكون عندنا si le potentiel V en tout point de cette surface est constant. هنا كي تكون لا surface وانت نقولو لا surface équipotentiel كي يكون لو potentiel هذا V راهو constant في كاع ديك لا surface تاعنا صافي راهو ثابت في ديك زعما يكون ثابت زعما في الاسطوانه يكون كاع كيف عندنا نفس لو شون ماشي جهه تكون كبيره وجهه تكون صغيره. هنا هذا واش معناها. هنا عندنا لو بوتونسييل décroît le long d'une ligne de champ. هنا يكون عندنا هذا هو القانون تاعو دي في واش هو ناقص او دي ال. هذا يكون دائما هكا القانون تاعو. هذو كامل الخواص تاعو. عندنا لي لين دو شون الكتريك sont pas perpendiculaires aux surfaces équipotentielles. هنا يكونوا متوازيين معاها. Les surfaces équipotentielles se retournent lorsqu'on passe une région de l'espace où le champ est peu intense à une région où le champ est plus intense. هنايا صافي على حسب ما يكون عندنا هذاك le champ. Troisièmement, le travail des surfaces électriques et des forces électriques appliquées à une charge déplaçant sur une surface équipotentielle est nul. Ça veut dire qu'on a la force électrique appliquée par une charge. محسوب هنا نديرو لا شارج تكون مطبقة من طرف القوة دايما لديك لا سيرفاس تاعنا ليكيبوتونسيال تاعها يكون نول توجور يكون هكا. بون الفيديو تاعنا راهو كمل اليوم. ما تنساوش ديروا لي جيم وابوني وتبارطاجوا كامل مع الناس اللي يقراو اس تي بروميير اني. وكما اي استفسار ولا كاش سؤال ولا كاش لي سوجي ولا بحثوا لي في لو كونت تاع الانستغرام ونجاوبكم ان شاء الله. وبون كوراج.